فردوس المرتفعات أحب قصور الملكة البريطانية إلى قلبها. احتضنها صغيرة ووهبها أجمل الذكريات مع أختها وصديقتها. بين جدرانه تقدم شريك عمرها لخطبتها. لم تحل لها العطلات أو الاستجمام إلا في صرح تاريخي اسكتلندي عريق تربع على قلب الملكة تماما كما تربعت هي في قلوب البريطانيين لسنين. قلعة بالمورال، قصر الملكة المحبب الذي لفظت فيه أنفاسها الأخيرة. تشاهدون معنا في هذا الوثائقي التاريخ العريق لهذه القلعة، وكيف أصبحت ملكا للملكة إليزابيث، وما هي أهم الأحداث التي شهدها هذا القصر التاريخي، وتفاصيل اللحظات الأخيرة لملكة ملوك بريطانيا في قصرها المحبب. لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. عشق الملكة فيكتوريا. كل شيء يبدو أنه يتنفس الحرية والسلام، ويجعل المرء ينسى العالم واضطراباته المحزنة. كلمات وصفت فيها الملكة فيكتوريا قلعة بالمورال التي شهدت وفاة الملكة إليزابيث الثانية في 8 سبتمبر عام 2022. ومنذ أكثر من قرن ونصف شكلت هذه القلعة ملاذا للعائلة الملكية البريطانية. فما هو تاريخ هذه القلعة؟ في بقعة هادئة من بقاع اسكتلندا، المملكة التي لا تغيب عنها الشمس، اشترى الأمير ألبرت قلعة بالمورال للملكة فيكتوريا في يونيو 1852. الملكة التي كانت تعشق طبيعة اسكتلندا الخلابة وهدوءها المميز. في البداية كان هذا الصرح العظيم منزلا صغيرا ليضم الأمير إلى المنازل المجاورة ويجري توسعات كبيرة، حتى أصبح مكانا يليق بالملكة فيكتوريا. عام 1856 تحول المنزل الصغير إلى قلعة ضخمة عظيمة ضم إليها الأمير آنذاك 150 منزلا، وباتت القلعة مكانا رسميا يخضع للتاج البريطاني بعد أن اختارها الملك جورج السادس لتكون المنزل الصيفي للعائلة، إذ كان يصطحب إليه الأميرة إليزابيث وشقيقتها الراحلة مارغريت. الذكريات الجميلة التي استقرت في قلب الملكة إليزابيث وعقلها ولم تفارقها حتى آخر لحظة في حياتها، إذ طوال فترة حكمها كانت إليزابيث تقضي إجازتها الصيفية في بالمورال. ففي شهري آب وأيلول تقضي الملكة أوقاتها دائما في ذلك المكان الخلاب، وكأنها كانت تجد في هوائها الراحة من ضغوطات الحكم واضطرابات العالم من حولها. حرية بلا قيود. تقع قلعة بالمورال الاسكتلندية على بعد 804 كيلومترات من لندن، المكان الخلاب الذي لطالما أحبت الملكة إليزابيث البقاء فيه للابتعاد عن صخب لندن. كانت الملكة تقضي في هذا المكان عطلة بكل معنى الكلمة، تتجرد فيها من كل ما هو رسمي، خاصة الأزياء الرسمية والقبعة والقفازات التي اعتاد العالم أجمع على رؤيتها بها، فتكتفي بارتداء سترة صوفية وتنورة، كما تهوى التنزه في المساحات الخضراء الواسعة المحيطة بقلعتها المحببة، والتي تذكرها بأوقات طفولتها مع أسرتها وشقيقتها الأميرة مارغريت، فتتصرف على طبيعتها كجدة كبرى تسترخي فيها مع أفراد عائلتها بمن فيهم كيت وويليام والأحفاد، فجميعهم يفرغون جدول مواعيدهم تماما لقضاء الأوقات العائلية الحميمية المقدسة مع الجدة، التي تبلغ فيها درجة الاستمتاع والتجرد من كل شيء أنها تقوم بتنظيف غرفتها وقد تغسل الصحون وتحضر الطعام للعائلة، وكأنها ليست ملكة ملوك بريطانيا بحق. كذلك تحب الملكة خلال عطلتها حضور الأنشطة الشبابية مثل ألعاب برامير جاثرينج التي تقام على المرتفعات، وتفرغ طاقتها بالمشي والتنزه وملاعبة الكلاب التي تكثر في ذلك المكان. أما الأحفاد والأبناء من العائلة فيستمتعون بركوب الخيل وصيد الطيور وصيد الأسماك في بالمورال. فلطالما كان الأمراء تشارلز وهاري وويليام وكيت أيضا يحبون ممارسة صيد الطيور في مرتفعات بالمورال، إلى أن أصدرت الملكة الراحلة قراراً بمنع اصطياد الطيور في المكان وإلغاء مواسم صيد الطيور بالكامل، وذلك عام 2019
بسبب تراجع أعداد الطيور في المنطقة والتهديدات التي كانت تتسبب بذلك مثل الحشرات وتغيرات الطقس والصيد. كان قرار الملكة محزنا للأمراء الذين أحبوا ممارسة تلك الأنشطة، بينما أفرح شخصا واحدا في العائلة الملكية وهي ميغان ماركل، المعروفة بمناهضتها لصيد الطيور وكل الرياضات التي تعد مؤذية للحيوانات أو الكائنات الحية، أو حتى الرياضات العنيفة التي تؤذي الإنسان بما في ذلك الملاكمة أو المصارعة وما إلى ذلك. هكذا كانت جدران هذه القلعة تجمع أفراح العائلة وأيامها الجميلة ليقضوا أوقاتهم فيها كعائلة عادية وليست ملكية. ربما هذا ما كان يفرح قلب الملكة الراحلة بالوجود هناك في ذلك المكان الذي كانت تسميه فردوس المرتفعات. احتضنت حزن الملكة مع أفراحها. لم تكن هذه القلعة فقط رفيقة أفراح الملكة وعائلتها، بل هناك أحداث كثيرة حزينة لجأت فيها الملكة إلى جدران قلعتها المحببة لتبث فيها أحزانها وتنال عزلتها المنشودة. ومن الأحداث المفجعة التي ارتبط اسم قلعة بالمورال بها كانت حادثة وفاة الأميرة البريطانية ديانا، الزوجة السابقة لتشارلز ابن الملكة، وذلك في 31 من أغسطس عام 1997، حيث تلقت الملكة الخبر وهي في قلعتها مع أحفادها لتعتكف في منتجعها الصيفي لفترة طويلة جدا، لدرجة أن البريطانيين تململوا من تصرف ملكتهم. فالقلعة التي أغلقتها الملكة على نفسها من شهر آب وحتى شهر أكتوبر من ذلك العام ولم تغادرها أبدا، كانت عادة ما تفتح كمزار للعامة في شهور السنة التي لا تتواجد فيها الملكة في المكان. ولكن يبدو أن وفاة الكنة السابقة أثر في قلب الملكة الحازمة لدرجة أنها أحنت رأسها لجثمانها أثناء الجنازة، وكانت تلك المرة الأخيرة التي رأى فيها البريطانيون ملكتهم حانية الرأس. أجمل الذكريات مع شريك الحياة. ضمت هذه القلعة العظيمة أجمل أيام الملكة إليزابيث مع زوجها وشريك حياتها الأمير فيليب، فقد شهدت لحظة تقدمه لخطبتها وقضيا معا أجمل أيام حياتهما. وقد تحدثت عن ذكرياتهما معا هناك قائلة: بعيدا في هذه الزاوية المنعزلة محاطين بالريف البري الذي أحبه كلاهما، كان هذا هو المكان الذي يمكنهما فيه الهروب من قسوة الحياة الرسمية في لندن. وكما قضت أيام حزنها على الأميرة ديانا في تلك القلعة، أيضا اختارت تلك الجدران القريبة إلى قلبها لتقضي فيها فترة حزنها على زوجها فيليب وشريك حياتها الذي فارق الحياة عام 2021 بعد زواج طويل استمر 73 عاما. قررت الملكة بعده أن تكون وحيدة للحداد على زوجها في المكان الذي عاشا فيه معا أجمل أيام عمرهما، حيث كانا يعيشان هناك كزوجين عاديين دون ألقاب. وبعد وفاة الأمير فيليب نشرت الأميرة يوجيني حفيدة الملكة صورا عائلية التقطتها دوقة كامبريدج أظهرت اللحظات السعيدة التي عاشها الزوجان مع أحفادهما بين جدران ذلك المكان الحميمي. كثيرون مروا من هنا. في بالمورال كانت إليزابيث تفاجئ الجميع بامرأة مختلفة تماما عن التي يعرفونها. يشاهدون الملكة الأسطورية تغسل الأطباق وتعد الأكلات المفضلة وتستمع للموسيقى وغير ذلك. وبعد استضافتها لمارغريت تاتشر رئيسة الوزراء البريطانية السابقة والملقبة بالمرأة الحديدية، قالت تاتشر واصفة المكان: قلعة بالمورال كانت دائما بمثابة مطهر نفسي لزائريها، معبرة عن امتنانها الشديد لدعوتها إليها والوجود فيها. أيضا بعد زيارتها لها وصفها رئيس الوزراء البريطاني السابق توني بلير بالساحرة، ووصف العطلات الصيفية التي كان يقضيها بالمكان تلبية لدعوة الملكة له قائلا: كانت مزيجا من الفضول والسريالية تماما. شخص واحد لم يكن يرتاح في ذلك المكان، وهي ميغان ماركل، الكنة التي دخلت العائلة البريطانية وعرفت بكسرها للقواعد والبروتوكولات. ورغم أن الملكة الراحلة كانت تحب احتساء الشاي مع زوجة حفيدها في بالمورال، إلا أنها كانت تفرض عليها قواعد كثيرة،
أهمها منعها من ارتداء سراويل الجينز التي كانت إليزابيث معروفة بكرهها الكبير لها، خاصة الممزقة منها، إضافة إلى الصنادل المفتوحة التي كانت الملكة تكرهها بشدة أيضا، تماما كما كانت ميركل تكره أن يقيدها أحد بلباسها أو تحركاتها، وهي المعروفة بحب التصرف على راحتها. لكن ارتداء الجينز بحضور الملكة خط أحمر. عدا ذلك، ميغان لها مطلق الحرية في ارتداء ملابس لبعض المصممين الاسكتلنديين في بالمورال أثناء قداسات الكنيسة بصحبة الملكة. قلعة تتربع وسط اسكتلندا الساحرة. كما أسلفنا، القلعة اشتراها الأمير ألبرت لزوجته فيكتوريا عام 1852، لذلك فهي ملك خاص للعائلة الملكية وورث خاص بالملكة إليزابيث وعائلتها، وتعد اليوم لوحة مثالية للهندسة المعمارية الاسكتلندية البارونية، إذ تم تصنيفها ضمن مباني الفئة ألف. وعلى مر السنين أجريت عليها الكثير من التوسعات من قبل أعضاء العائلة الملكية البريطانية، حتى باتت تغطي اليوم 50,000 فدان تقريبا، وتبدو كعزبة تضم الغابات والأراضي الزراعية، وفيها قطيع من الغزلان والمواشي والمهور. كما تمت تحديثات وتحسينات وتجديدات كبيرة في القلعة، إذ بات يسيطر اللون الأخضر على معظم تصاميمها الداخلية، تماشيا مع الطراز الاسكتلندي التقليدي. حمت الملكة من كل شيء إلا الموت. في أول عطلة تقضيها الملكة في قلعتها المفضلة منذ وفاة زوجها فيليب، شاءت الأقدار أن تتدهور صحتها فجأة، رغم أنها كانت تبدو بحالة جيدة، إذ أصرت على وداع رئيس الوزراء البريطاني المستقيل بوريس جونسون وقبول استقالته في بالمورال. أيضا استقبلت فيها رئيسة الوزراء الجديدة ليز تراس، وظهرت في الصور مبتسمة واقفة على رجليها، رغم أنها استعانت بعصا تساعدها على ذلك. كانت مراسم الاستقبال تلك قبل إعلان وفاة الملكة الأسطورية بيومين فقط، حيث تفاجأ البريطانيون في اليوم التالي بإعلان حالة استنفار في العائلة الملكية إثر تدهور صحة الملكة. وسارع الأمراء والأميرات إلى قلعة بالمورال، ومنهم تشارلز وكيت وهاري، بينما لم تحضر ميغان مع زوجها لأسباب لم يتم توضيحها. وفي الساعة 6 تقريبا من يوم الخميس 7 سبتمبر عام 2022 أعلن الخبر الجلل بوفاة إليزابيث، الملكة التي تربعت على عرش بريطانيا ل70 عام، لتحتضن قلعتها المحببة إلى قلبها أنفاسها الأخيرة، كما احتضنت لحظات سعادتها في طفولتها وشبابها وكهولتها. القلعة التي حمتها من أمور كثيرة، لكنها لم تستطع حمايتها من الموت.